برج الجدي اليوم عن طريق التاروت المصادف 5/6. يلا نبلش، شوف شو راح يطلع لنا. ناخذ بطاقة ونفسرها لكم. آس السيوف. آس السيوف هنا تعني يا برج الجدي انت مار بمرحلة القوة. مرحلة القوة بهذا الشهر تخصص لك انه انت هاي المرحلة، هذا الشهر حيكون شهر ايجابي لك، شهر تبين بيه قدراتك، او ممكن ما يكون ايجابي بمعنى جيد، وانما ممكن يكون بعض الاشياء تكون عليها لود عليك حتى تنطيك القوة. اليوم من تطلب القوة من رب العالمين راح يخليك بمواقف قوية ومواقف صعبة، حتى لما تتخطاها تمتاز بالقوة. وهنايا هاي هي الفكرة، هنايا هاي البطاقة تمثل القوة، السيف والثبات والتاج اللي فوق هذا السيف تمثل لك انه انت حاليا بانسب فترة ممكن تبلش فيها من تطوير ذاتك. انطلق من جديد، وحتى لو كنت تعبان حاول تبلش من الصفر، ولو وقعت بلش من الصفر مرة ثانية. ولا تنسى انه مو غلط انه نوقع، بس غلط انه نبقى واقعين. تعلم من اخطائك، قاوم.